الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب لا تجعلني مفتونا بنفسي محجوما بحسي، واكشف لي عن كل سر مكتوم يا حي يا قيوم. ربنا زدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. لن أبرح الباب حتى تصلحوا عوجي، وتقبلوني على عيبي ونقصاني، فإن رضيتم فيعزي يا شرفي، وإن أبيتم فمن أرجو العصيان. شلاه ولي النعم، شلاه سيدنا الحسين، شلاه من الشيخ محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ازيك يا حاج محمد؟ ازيك يا مولانا؟ عامل ايه يا سيدنا؟ لا الحمد لله في نعمة والله. مولانا، الأسئلة اللي عندك النهاردة ايه اللي محضرها لنا والله كده؟ والله يا الناس بتسأل عن التحاطيل، اه فبتقول ده في تطهير البيت ممكن نطهره بالتحاطيل، فلو أمكن يعني تقول لنا على ازاي نطهر البيت بالتحاطيل اه والبخور بتاعها اه عبارة عن اه ايه. اه وسمعنا ان في خاتم سليماني اه كمان بالتحاطيل، اه فقالت لو أمكن يعني تعرفنا. طيب بص يا مولانا، هي بخرة التهطيل لتطهير البيت اللي هو بيبقى فيه ايه؟ البيت اللي بيبقى فيه مثلا سحر، مرشوش فيه سحر كتير، تمام. سكنوا عمار وحشين. بيت مثلا اتقتل فيه قتيل، والبيت مثلا ايه اتسكن، تمام. مم. زي الحاجات اللي بنسمع عليها ان مثلا يقول لك البيت بيولع فيه حاجات وبتاع، والكلام ده كله. الكلام ده طبعا كل الكلام دوت التعطيل بتقضي عليها. تمام. احنا بنعمل 7 ورقات، تمام. تمام. بنكتب في كل ورقة ايه؟ اول اسم للتهطيل، وبنكتب جنب منه النجمة اللي هي من الخاتم السليماني، تمام. وبنكتب الاسم التاني اللي هو مهتهطيل، تمام. بنكتب التلات عصي الايه السهم، النص دوت، تمام. من الخاتم السليماني برضو. بنكتب الاسم التالت اللي هو قهطيتيل، وبنكتب جنبيه الميم الطميس. وبنكتب الاسم الرابع اللي هو فهطبتيل، وبنكتب جنب منه الشباك اللي هو بتاع الخاتم السليماني. وبنكتب الاسم الخامس اللي هو نههطتيل، وبنكتب جنب منه طبعا الأربع عصي اللي هو من الخاتم السليماني. وبعد كده بنكتب جهلطتيل، وبنكتب جنبيها طبعا الهاء الشقيق، تمام. آخر اسم بنكتب لخهطتيل، وبنكتب جنبيه طبعا الواو المقوس. طبعا بنكتب جنبيهم الاسم الثامن للتهطيل اللي هو لمقفنجلين، تمام. بنكتب تحتيهم ايه؟ اهطمن فشج، لانها طبعا للحرق، لان احنا هنحرق بيها، هنبخرها في البيت، تمام. وبنكتب جنبيها التوكيل دوت: توكلوا يا خدام هذه الأحرف والخواتم المباركة والأسماء الشريفة، بصرف جميع الأعمال والعكوسات وخدام وأعوان وتوابع السحر والعوارض والتساليط عن هذا الدار ومن يسكن فيه، بحق الاسم الأعظم. وبنكتب الخاتم السليماني بالمقلوب، يعني بداية من النجمة، التلات عصي، الميم الطميس، الشباك الأربع عصي، الهاء الشقيق،
الواو المقوس. تمام. بنكتبهم طبعا 7 ورقات، بنبخر في كل يوم ورقة. تمام. طبعا بيبقى ابتداء من يوم الحد للتبخير. تمام. بنكتب طبعا ورقة تامنة. تمام. يستحسن بنكتبها طبعا بمية ورد وزعفران عشان نبلها بعد كده ونرشها في الشقة أو نمسح بيها الشقة. تمام. زيادة العمل بتاعنا نعمل ايه؟ نعمل كمان ورقة نعلقها في قلب البيت. يبقى احنا كده عملنا 7 ورقات حرق. تمام. المية للحموم طبعا هنبدل كلمة أهطمن فشل عشان دي للحرق، هنكتب بدلها فقج مخمة. تمام. عشان لو الإنسان شرب منها مية أو حاجة أو رش منها تبقى للرش. تمام. دي بالنسبة لبخور التعطيل. طبعا ممكن بقى ايه نغير التوكيل بتاعنا، بدل ما التوكيل يبقى لصرف جميع العوارض اللي في البيت وتنظيف البيت وكده، لا احنا ممكن نستخدمها في حاجة تانية. نقول مثلا توكلوا يا خدام هذه الأحرف والخواتم المباركة والأسماء الشريفة بصرف جميع الأعمال والعكسات وخدام وأعوان وتوابع السحر والعوارض والتساليط عن فلان ابن فلانة. تمام. يبقى عن الشخص نفسه، ويبتدي الشخص ده هو اللي يتبخر بالتعطيل وهو اللي يستحمى وهو اللي يشيل برضك الورقة ديت. تمام. يعني التعطيل نقدر نستخدمها للبيت لتنظيف البيت، ونقدر نستخدمها في نفس الوقت لو احنا عايزين نعالج واحد بالتعطيل. تمام. والحلو في التعطيل طبعا انها لا بتحتاج وقت للرصد للكتابة، ممكن اي حد بني ادم يكتبها بتشتغل معاه عادي. تمام. ما بتحتاجش صرف عمار، ما بتحتاجش صرف للأعوان اللي بتنزل. تمام. بتشتغل مع كل الناس وبتجيب نتيجة عالية جدا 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 جدا. تمام. وبالذات البخرة ديت، يعني البخرة ديت استخدموها ناس. تمام. وفي 7 يوم التعطيل كتبت لهم على حلة من ضمن الحلل اللي عندهم، كتبت لهم السحر بطل. ما شاء الله. تمام. كتبتها لهم. لا. وفي حالات تانية بتبقى أقوى، التعطيل نفسها بتجيب السحر من مكانه وترميه في الحتة اللي فيها الناس موجودين، بترمي لهم بتجيبوا لو السحر ده مدفون في أي حتة، مرمي في أي حتة، محطوط في أي حتة، بتجيب نفس السحر وتحطه لك. تمام. دي من خواص التعطيل ومن حلاوة التعطيل، ومن اللي بيشتغل بالتعطيل بتغنيه عن حاجات كتير جدا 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 جدا، وبتنفع كمان للعلاج على بعد. تمام. مش شرط يكون البني آدم قصد منك. تمام. ممكن على بعد اللي انت بتكتبها على شمعة طبعا اسكندراني، وتولع الشمعة ديت. تمام. او البخارات طبعا باسم الشخص اللي انت عايز تعمله الحاجة ديت، وبتشتغل على بعد عادي جدا جدا جدا. تمام. ده بالنسبة للتعطيل. طيب بالنسبة للخاتم السليماني؟ بالنسبة للخاتم السليماني طبعا ان احنا دخلنا الخاتم السليماني مع التعطيل.
اللي هو طبعا بمعنى بمعنى اللي هو الخاتم السليماني عندنا طبعا اللي هو النجمة والتلات عصي عليهم القوس والميم الطميس والشباك والأربع أنامل والهيه الشقيق والواو المقوس. هنا في الفايدة دي تمام. لأن طبعا عارفين طبعا الخاتم السليماني حاكم على قبائل الجن كلهم تمام. فبالتالي خدمة الخاتم السليماني مع التعطيل بتبقى مزدوجة تمام. وما بيعرفهاش إلا اللي بيجربها مرة واتنين وتلاتة. بس بالذات البخرة دي بتاعة التعطيل قوية جدا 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 جدا. طيب هو أنا خطر على بالي بمناسبة الكلام سؤال يعني شخصي بقى. هل يعني الخاتم السليماني هل التعطيل دي ينفع تتعمل على خاتم برضو؟ التعطيل تنفع تتعمل على خاتم. وتستخدم ازاي؟ تستخدم ليه؟ تستخدم ليه؟ بس أنا أعتقد أكيد هتبقى الحفظ الشخصي مثلا. طبعا شايف الخاتم دوت. تمام. ده اسمه الخاتم السليماني. طيب يبقى أحط لهم بقى الصورة بتاعته عشان كمان يشوفوه، بما إننا إحنا إيه، أنا ما هشوفش لوحدي. معلش أنت شيء تشوف لوحدك بقى. شيء بشيء يذكر. أنت تشوف لوحدك لأن دي طبعا تعتبر من الأسرار، يعني مش الله إيه، الله إيه مش ده؟ كل واحد طبعا يطلع السر الله اللي الله عنده. الله. ده طبعا الخاتم السليماني زي ما أنت شايفه اهوت في قلب الخاتم. ده مش هاين أنت يعني. إيه؟ ده أنت مش هاين يعني. خليها على الله. تمام. طبعا الخاتم دوت يعني مش زي ما الناس فاكرة الخاتم السليماني دوت تعتبر أول درجة، ومش مش رخيص يعني غالي. أكيد يعني اللي خلى واحد يكتب الكلام اللي أنا شفته على خاتم زي كده أكيد مش يعني يعني أكيد عمله بميكروسكوب يعني. لا. ده ياخد له قد إيه كتابة ده؟ غير الكتابة بياخد أسبوع شغل. اللي كتب الكلام اللي أنا شفته على خاتم زي ده ممكن قعد شغال فيه قد إيه ده؟ ممكن يشتغل فيه ساعة مثلا. لا. طبعا لأن الساعة فلكية، الساعة كذا للساعة كذا، دي ساعة فلكية بالظبط يعني. لا أنا بتكلم على الساعات بتاعتنا لا إحنا ما ياخد ينفعش قد الساعة إيه فلكية. يعني؟ لا ما ينفعش الساعة بتاعتنا طبعا بيتكتب بليزر، فبيبقى متسهل عليه لأنه بيرسم بالليزر. هنا تمام. ده أنا بيترسم في نفس بفكر يدوي. لا الوقت العملية دي اتسهلت بيتعمل بليزر. بس أنا يعني أنت عارف أنا يعني إيه على مخ بتوع زمان أنا. بيتعمل بليزر. بس طبعا الساعة الفلكية هي اللي بتفرق طبعا، لأنه بيتعمل في ساعة فلكية معينة بيتاخد أسبوع شغل عليه طبعا، قراية وتنجيم وي عشان طبعا يلبس، عشان يدخلوا خاتم. وده بيبقى أول درجة، وأول درجة دوت بيعدي 5000 جنيه وال6000 جنيه. ده أول درجة. والله بمناسبة الساعة الفلكية دي احنا عايزين نعمل حلقة عن الفلك عموما والساعات الفلكية الحلقة الجاية ان شاء والكواكب الله. انا بحاول ان انا اجمعها والملوك كلها. الموكلين بحاول عليهم اجمعها ونعرف الناس كلها. الدنيا دي عبارة عن ايه. بحاول اجمعها يعني شغال فيها هتبقى حلقة مشوقة ان شاء الله. عشان تبقى حلقة كده من اولها لاخرها. تبقى حلقة مشوقة ان شاء الله. بس بحاول اجمع، يعني بحاول اجمعها. بدأت ان انا اكتب فيها يعني. ده هو خطر على بالي لما انت بتتكلم عن الكواكب. هو خطر على بالي نعمل حلقة عن الكواكب ونعرف الناس يعني ايه ملك موكل على الكواكب والكلام ده. ان شاء الله طبعا. تبقى حلقة مشوقة طبعا. يا حاج محمد، السؤال التاني هات ما عندك. السؤال التاني. ايوه يا باشا. السؤال التاني ده احنا هنهدي الناس. ماشي يا حاج. كل واحدة زعلانة مع جوزها
كل واحدة زعلانة مع أهل جوزها احنا هنديها الهدية. تمام. عشان احنا عايزين النهاردة 3/4 البيوت الدنيا صعبة من الآخر. الدنيا صعبة. احنا عايزين نظبط الدنيا دي. طيب بص يا سيدي، عايزين حاجة للمرأة اللي بيبقى في نفور اتجاهها من الرجال. بيبقى في نفور اتجاهها يعني المرأة كده اللي بتحس ان هي مكروهة في وسط الناس ومن جوزها، من وسط اهل جوزها، عشان خاطر ايه؟ الاسرة المصرية في خطر. تمام. او الاسر اليومين دول في طبعا خطر. طبعا. طب بص يا سيدي، هي في فايدة تنفع للموضوع دوت للمرأة المكروهة طبعا عند الرجال. تمام. هما بيكتبوا الآية دي، هنقول ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى، قال هم أولاء على أثري وعجلت إليك ربي لترضى. بتتكتب 70 مرة وبتتبخر وبتحملها معاها السيدة ديت. تمام. وبتتقابل مع الشخص اللي هي عايزة تريده، إذا كان جوزها، إذا كان حد في الشغل، إذا كانت عايزة تطلب منه أي طلب. هي بدون ما تطلب بتكون حاجتها يعني إيه، زي ما تقول إيه، بيقوموا يسارعوا في قضايان الحاجة بتاعتها من غير ما هي تطلب خالص. ما شاء الله. من غير ما هي تطلب خالص، بس الرك على كتابتها 70 مرة بدون نقط. تمام. في ورقة بيضة. تمام. في وقت يكون وقت سعيد، وتقرأ عليها الآية، نفس الآيات ديت تقراهم 70 مرة. تمام. في طبعا طالما اتكلمنا عن المرأة المكروهة، تمام، الرجالة لها نصيب طبعا. نتكلم طبعا كمان عن الراجل المكروه عند النساء. بنعمل له ايه؟ بنكتب له في ورقة بيضة بدون اي سطور صورة يوسف عليه السلام، بزعفران طبعا ومية ورد. وبنكرر الآية اللي بتقول ايه؟ فلما رأينا أكبرنا وقطعنا أيديهن وكنا حاشا لله ما هذا بشر إن هذا إلا ملك كريم. تمام. بنكررها في الكتابة طبعا 70 مرة أو 7 مرات. تمام. وبتتبخر برضك وبتتحمل. الفايدة ديت أو الفايدة بتاعت الست، الفايدتين بيعملوا قبول بطريقة عجيبة، بطريقة عجيبة. ما بالك اللي بيقراها بس الآية ديت بتاع سورة يوسف ديت بتعمل معاه قبول بطريقة ازاي؟ ما بالك بقى اللي بيقراها وبيكتبها. تمام. وفي كمان بيعملوها بمية ورد وزعفران وبيشربوها كمان وبيغسلوا بيها وشهم. فطبعا بتبقى الوجاهة على وشهم. ما شاء الله. تمام. ده بالنسبة للراجل وللست. تمام. تمام. ايوه يا حاج محمد. طيب يعني يا مولانا عايزين حاجة للغشاوة اللي بتبقى على العين. للغشاوة اللي في العين. طيب. ايوه يا حاج محمد، انت بتقول على حاجة لرمض العين او الغشاوة اللي بتيجي على العين، وطبعا دي حاجة مجربة.
من ابن سينا طبعا. قال ايه؟ قال بيؤخذ ماء السدب، ماء السدب. تمام. السدب اللي هو السدب. ومية الكزبرة. تمام. مية الكزبرة الخضرة طبعا. تمام. طب ازاي يعني، معلش، ازاي مية الكزبرة دي بتتعمل يعني؟ ازاي مية الكزبرة بتتعمل؟ بيجيبوا الكزبرة ديت ويقعدوا ايه، يقطعوها حتت صغيرة وايه، ويحاولوا ايه، انت عارف الستات زمان لما كانت بتعصر القوطة، يفرموها قصدك؟ اما كانت بتعصر القوطة بتقعد تعملها كده بايديها، تعملها كده بايديها لحد ما تنزل منها ايه، المية بتاعتها. تمام. انت قصدك ان الكزبرة دي بتتعصر عصر يعني ولا بتتنقع نقع؟ لا، الكزبرة دي بتتعصر عصر، بتتعصر عصر، بس ما تعصرهاش بالخلاط عشان ما تحطش فيها مية. احنا مش عايزين نحط فيها مية، احنا عايزين نطلع المية بتاعتها ولو جزء بسيط جدا جدا جدا. تمام. تمام. مع مية السدب. طب السدب دوت يعني نفس الطريقة ولا ده نفس بتنقع ولا بتنقع الطريقة. في مية؟ لا، نفس الطريقة طبعا. السدب ده من عند العطار؟ يستحسن طبعا اللي احنا بنجيبه من شجرة السدب بتاعته لأنها بتبقى خضرا. تمام. عايز زي ما تقول كده معاصر زي بتاعة زيت الزيتون مثلا أو حاجة كده. أيوة، أو حاجة زي كده، أو حاجة زي كده يعني. يعني إيه، هما بينزلوا منها مقدار الإيه، مقدار مثلا كنكة صغيرة. تمام. الكنكة ديت بيحطوها طبعا على النار تغلي. تمام. بيخلطوا طبعا الايه الميتين مع بعضيهم وبيحطوها تغلي غليان بسيط بدون ما تتحرق. تمام. قصدك على نار هادية؟ على نار هادية. اللي يفضل منها بيفضل منها حاجات بسيطة جدا. تمام. اللي بيفضل منها دوت بيكحلوا بيه العيد. تمام. سبحان الله. الغشاوة دي بتروح خالص خالص كأنها لم تكن. تمام. غير كده انها بتعالج عصب العين وتقوي عصب العين نفسه. تمام. مش يجي يقول لك مثلا عنده ضغط في العين، ويروح يقيسوا ضغط العين والكلام ده. ده الجماعة اللي بيقطروا ترطيب العين والكلام ده. فدي بتعمل بتشد عصب العين. تمام. طيب، اي حاجة محمد. والله يعني لو أمكن حاجة للسؤال، سواء كان السؤال ده قديم مزمن أو جديد. يعني طيب. حاجة ما يعني إيه، ولو تنفع للربو كمان، لو في حاجة كمان يعني إيه للربو عموما، يا ريت برضه إن أمكن يعني. طيب، هو طبعا ما فيش أحسن من السيرج. إيه السيرج ده؟ ده السيرج دوت بيجي من عند العطار. اسمه كده؟ سيرج. بس يستحسن طبعا ان الواحد يجيبه من عند عطار نضيف عشان يجيبه اصلي مش مضروب. ده عبارة عن ايه؟ ايه عبارة عن ايه ده؟ عبارة عن في بيبيعوه كعشب، وفي بيبيعوه كزيت. كزيت بتاعه. تمام. اسمه زيت السيرج. تمام. او السيرج نفسه، المادة نفسها. تمام. بيشرب منه المريض كل يوم وقية. الوقية دي تقدر بقد ايه مثلا؟ حوالي 8 الوزن اللي احنا عارفينه ده يعني. في الوزن اللي احنا عارفينه دلوقتي دوت حوالي 38 جرام. 38 جرام؟ 36 جرام، 38 جرام بالكتير قوي. يعني التمن اللي هو 125 يتقسم على 4. يعني هتعتبر يعني فنجان صغير كده هتعمل 38 جرام دي. تمام. او اقل من فنجان صغير كمان. تمام. بيشرب منه طبعا على الريق. بيقطع منه السعال. لو كان حتى السعال دوت عنده من 20 سنة
ده يفضل مستمر على قد ايه؟ يفضل مستمر عليه بالفردي 7 أيام أو 3 أيام بالكتير قوي. هو من أول مرة هيحس بالإيه، بالتدريج. هيحس إن خف عنده السؤال. تمام. وطبعا اللي بيبقى عنده السؤال المزمن دوت من كتر الكحة بتلاقي إن زوره شرخ. تمام. صح. السيرك دوت هيعالج الحتة دي. والله يا مولانا، انا افتكرت حاجه. زيت الزيتون بتاخد منه معلقه كبيره. يستحسن على الريق. وممكن تتاخد في اي وقت عموما يعني، بس الافضل على الريق، وممكن مساعده في اي وقت برضه. بالنسبه للكحه عموما، للكحه، للسعال. بس زيت زيتون اللي هو زيت زيتون من غير يعني اقصد طبيعي، من غير تسخين، من غير اي ولا اي حاجه. على الريق او في وسط النهار عادي، مفيش اي مشكله. لان طبعا السعال بتبقى حاله مستمره طوال اليوم. فمعلقه زيت الزيتون الكبيره دي بتهدي. ان انا افتكرت ان كان في حد يعرفه يعني. ففي واحد الله يمسيه بالخير قال للشخص ده، لانه شافه عمال بيكح، فقال له اشرب زيت زيتون. ففعلا لما خد زيت الزيتون قدامي، كان عندنا زيت زيتون فديته. لما خده هدي السؤال هدي. يعني انا ده بقى تجرب. انا هجربه. ده تجربه قدامي يعني. لا انا هجربه. انا كمان ايه، لان انا سمعت كمان ان زيت الزيتون فيه خاصية تانية غير السعال. زي ما انت قلت كده، بينظف نفس الصدر. ده الحلو بقى زيت الزيتون. اكيد يعني طبعا بيعالج السعال زي ما انت بتقول كده. بيعالج طبعا. السعال، وفي نفس الوقت بينظف الصدر. فعلا على الريق زي ما انت قلت بالظبط. ده هو انا بقول لك، ده الموضوع ده حصل قدامي. انا افتكرت دلوقتي زي ما انت قلت فعلا على الريق فعلا. بالفعل الناس دي، الراجل ده كان موجود عندي. وجبت له من الصيدليه كذا نوع دواء. دواء للسعال. حتى اللي بالاعشاب. كان اسمه مش عارف جوافه ولا كان اسمه ايه. والسعال شغال. كنت لازم اوديه للدكتور طبعا. والله عندي الولد لانه كان عنده حساسيه تعباني، يعني ده اصلا عنده حساسيه. فكان لازم يجي ايه اوديه للدكتور، والدكتور في اجازه. فواحد بالصدفه قال يا جماعه زيت الزيتون. تمام. عندي زيت زيتون اديته. تمام. والله عندي الوالدة محمد بس زيت زيتون يكون طبيعي يعني، مش زيت زيتون بالكحة. قلت لها والله العظيم كده تعالى خليها تجرب. قلت لها على زيت زيتون. لا ما اقدرش. خليها تجرب الطريقة اللي انت قلت عليها دي. فقلت على زيت الزيتون ده. فقلت فعلا على السيرك دوت هجيبه لها وهعمله لها. جرب السيرك اللي انت قلت عليه دوت، وخليها تاخده. وجرب زيت الزيتون لو عندك. لا زيت الزيتون حاولت ماما. انت عارف الستات الكبار دول هي عشان زيت يعني مش قابلاه، ولا هي مش مقتنعة بالموضوع محمد شعبان الحاج عندي. لو مش عايزين لكن لو من حوالي مثلا نقول 20 سنة ولا حاجة. تمام. كنت خدتها هي والحاج جدي. تمام. كنت صغير انا طبعا في السن، حوالي 10 سنين كده ولا حاجة. عندي خدتهم طبعا عند ولي من الأولياء في سينا. تمام. اللي أنا كنت حكيت الحكاية دي قبل كده، اسمه الشيخ أبو حراز. الشيخ أبو حراز ده اللي قطعوا راسه، مشهور على النت، معروف على النت يعني. تمام. الشيخ أبو حراز دوت أول ما بص للحاجة قال لها من غير ما يعرف عنها أي حاجة، قال لها حاجة امنعي الحبات، يعني ما تاخديش العلاج اللي انت بتاخديه ده مش علاجك. انت علاجك يعني بمعنى صح
علاجك القرآن، حد يقرأ عليكي كده، العلاج الروحاني. تمام. لكن ابعدي عن الحبات. طبعا لا حياة لمن تنادي. تمام. الحاج عبروف طبعا خد البشرى، قال له ابشرك بالخير يا حاج، ابشرك بالخير يا حاج. خد البشرى منه، بسم الله ما شاء الله، اتفتح عليه فتحة كويسة. والأولاد شفت بسم الله ما شاء الله كان عنده سن قد إيه. لا الحاج شفت كان عنده الحاج عبروف أسطوري بسم الله ما شاء الله، عنده كان عنده سن قد إيه، وجاب أولاد قد إيه، وجاب عيال قد إيه في سن إيه. ما شاء الله. الله بسم الله ما شاء الله. الله يرحمه ويخلي بقى يخلي له عياله بقى، يخلي بسم الله ما شاء الله. دكاترة دلوقتي ما شاء الله، دكاترة بسم الله ما شاء الله عليهم. لا انت لو هتتكلم على جدك الله يرحمه بقى، الله يرحمه، الجد كان اسطورة. الجد اسطورة. بس كان 85 سنة والله اكبر ما شاء الله. حاجة و90 يا راجل، 85 ايه؟ لا ما اتجوز عنده 80 سنة ولغاية 85 سنة وهو ما شاء الله يعني بيجيب في عيال ما شاء الله. فبص لي بصه كده بعد ما رجعنا من عند الراجل دوت واحنا قاعدين في البيت، كان الحاج كده عنده ايه حكمه. بص لي بصه كده، قال لي انت عبد الرؤوف انت عرفت الراجل ده منين؟ بص لي بصه كده، قلت له هو عرفته. قال لي طيب. كلمة طيب دي عارف ان هي وراها عارف ان انت مكمل على نهج حاجة. عارف ان انت اللي خدت الراية من الاجداد، انت اللي استلمت. فكلمة البشرى ديت كان بصي مش عايز اقول لك، كان هيطير بيها في السماء كلمة البشرى دي. يعني ما شاء الله. الله اكبر. الله يرحمه بقى. الله يرحمه. الله يرحمه. الله يرحمه. 80 سنة و85 سنة ويجيب في عيال يعني، ما الله يرحمه. بسم الله ما شاء الله. حاجة أسطورة يعني. طبعا فخر يا ابني والله. طبعا. حاجة محمد. والله يا مولانا احنا عايزينك في مهمة خطيرة. ايه هي؟ طبعا انت شايف الايام ديت، طبعا انت شايف الايام اللي احنا فيها ديت، ربنا يعديها على خير. اللهم امين. الناس طبعا كلها بقت ضلال في ضلال، الا من رحم ربي. واللي افترى بقى على ودنه. طبعا. فاحنا عايزين حاجة تكون مجربة وهدية للناس، للنصر بقى على الأعداء. النصر على الأعداء، عشان تعرف المفترين كتروا. طيب بس المفتري بقى يستحمل، كل واحد يشيل شيلته. المفتري يستحمل، كل واحد يشيل شيلته. طبعا. السكينة طبعا بتستخدم في في تقطيع الحاجة. وفي نفس الوقت ممكن يتقتل بيها. كل واحد واستخدامه. طبعا. طيب يا سيدي، احنا هنقول ايه؟ هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، سيهزم الجمع ويولون الدبر، بل الساعة وعدهم والساعة أدهى وأمر. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة، ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة، شاهت الوجوه. كلمة شاهت الوجوه ديت نكتبها 3 مرات. تمام. بنكتب الكلام دوت في قلب ورقة بيضة، تمام، بدون أي سطور. يا ورقة بيضة، لو ملقناش ورقة بيضة نكتبها في ورقة حمراء. تمام. لأن اللون الأحمر يبقى لون الدم ولون الحرب. تمام. إما لقيناش الورقة البيضة، إما لقيناش أقصد الورقة الحمراء، نكتبها في ورقة بيضة عادي. بس طبعا الورقة الحمراء تبقى برضك بدون أي سطور وبدون أي حاجة فيها. تمام. نقدر نكتبها بقلم حبر عادي، ونقدر نكتبها بقلم رصاص، ونقدر نكتبها بقلم زعفران طبعا، ونقرأ عليها الآية
ونحاول ننجمها ليلة كاملة تحت النجوم، تمام، ونلبسها علينا. أول ما بتحطها على صدرك بتحس بتحس بإيه؟ ده طبعا سر من الأسرار المفروض الواحد ما يقولوش، بس عشان إيه طبعا اللي يعملها هيحس بالإحساس دوت، لأن لو محسش بالإحساس دوت هتبقى في شنك ما فيهاش أي حاجة. هتحس طبعا إيه بأشعرة بسيطة أول ما بتلبسها كده وبتنزل على صدرك، بتحس بأشعرة بسيطة، تمام. وفي ناس بتحس إن عظم صدرها بدأ إيه يشد عليها شوية، تمام. طبعا دي من المجربات الصحيحة 100%، ان شاء الله. تمام. اللي مش هتلاقيها على اليوتيوب مش هتلاقي يعني مش هتلاقيها على اليوتيوب، ومش هتلاقيها بالسر بتاعها دوت. تمام. ناخد اخر حاجة بقى باب للمحبة ونقفل على كده. تمام. ايوه مولانا. طبعا هنختم بالباب دوت، هو باب محبة. الباب دوت كنا شايلينه للآخر، يعني مش للآخر كنا شايلينه طبعا ايه، هو طبعا احنا عارفينه من زمان يعني، بس كنا شايلينه لوقتها او وقت ما يجي وقته يعني، تمام. لانه باب صادق طبعا، وباب بينفذ في حاجات كتير جدا، وفي حاجات في ناس طوروا الباب دوت واستخدموه في كذا حاجة تخص المحبات، تمام. الباب دوت طبعا زي ما اتعودنا ان اي اسم كان بيتكتب مرتين، تمام. لكن الباب دوت طبعا كل اسم فيه هيتكتب 6 مرات جنب بعض، تمام. احنا هنقراه مرة واحدة، تمام. لكن طبعا هو كل اسم هيتكتب 6، تمام. طرش، طريوش، هشلوش، موش، يرش، شكش، تمام. كل اسم من دول هيتكتب 6، تمام. العجلة، ألوحة، الساعة. أجيبوا يا روحانية هذه الأسماء بحق هذه الأسماء لديكم وطاعتها عليكم، تمام. بقلب محبة فلان ابن فلانة لفلانة بنت فلان، تمام. طبعا عشان طبعا احنا طبعا بنقول الباب ده نافذ، والباب دوت ناجح في كل أعماله، تمام. فطبعا مش واحد هيروح يعملها لواحدة جارته مثلا، تمام. ده هياخد فوق دماغه على طول ما يروح يعملها لمين؟ من نفس الخدام بتوع الموضوع دوت هيدوله فوق دماغه. هيعملها لمين طيب؟ تمام. يعني سيبك من جارته عموما، يعني بيتعمل لمين؟ ده بقى بيتعمل يا محمد. ايوه. ده بيتعمل للاخ طبعا اللي مخاصم اخته وعايز يصالحها باي طريقه، تمام. طبعا اللي بيبقى قاطع الارحام وعايز ان هو يصالح الناس اللي هو زعلان منها، اللي خير طبعا. الزوج وزوجته، تمام، ما بين بعضهم عايزين يصالحوا بعض، حد منهم اللي يعمل الموضوع دوت، تمام. بيلاقوا نفسهم صالحوا بعض عادي جدا بدون وبينسوا اي حاجة،
تمام. في ناس عملته لإيه؟ الحاجات المشروعة ليه، لمثلا واحد شغال في شغل، وطبعا ايه المدير بتاعه مطلع عينه، تمام. فبيقوم كاتب له حاجة زي كده طبعا، أجب روحانية هذه الأسماء الشريفة وألفوا بين قلب فلان ابن فلانة وفلان ابن فلانة، مش عارف اسمه طبعا، بالنية، وبإيه وبتوجه الكلام عليه هو شخصيا، تمام. أو صورة صغنططة كده وبتتحط وبتتكتب الكلام تحت منها، تمام. الباب ده نافذ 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 بطريقة يعني مش عايز اقول لك. طبعا مش هتلاقوه تاني طبعا على اليوتيوب، لان اغلبية الاسماء اللي هتلاقوها على اليوتيوب بتتكتب مرة مرتين 3 مرات بالكتير قوي، تمام. الباب دوت من نفوذه ان هو كانوا عاملين عليه أسرار، إن هو كمان كان مكتوب بالطريقة العبرانية، يعني إيه، بطريقة الطلاسم. يعني أخدنا وقت جامد فيه على ما فكينا الطلاسم بتاعته وكتبناه بالطريقة اللي هي اللي تتقري بيها ديت، اللي أي حد يقدر يقراها بيها عادي ويعملها بيها، تمام. وتمام أوي كده بقى يا حاج محمد، وإن شاء الله نكمل، وإن شاء الله أنا عندي وعد ليك الحلقة الجاية إن شاء الله هتبقى حلقة الكواكب والساعات الفلكية أيوة. والموضوع ده كله ناخد عايزين الناس إيه؟ نعرفهم. عايزين نتكلم فيه بقى بشكل إيه متوسع، وشكل إيه وشكل جميل كده يليق بينا ويليق بمولانا الشيخ محمد طبعا، ويليق بالناس اللي بتسمعنا، تمام. وسبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، صلى الله عليه وسلم.